أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله النبي الأمين وعلى آله الطيبين وصحابته الميامين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، إخواني وأخواتي، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في 19 من شهر أبريل لعام 1882 شيع جثمان عالم التاريخ الطبيعي المشهور تشارلز داروين إلى مثواه الأخير، ليس في بيته في داون المعروف بداون هاوس، وإنما في مثوى ومقر الشخصيات العظيمة، ملوك إنجلترا وكبار علمائها ونبلائها، في ويستمنستر آبي أو أبرشية ويستمنستر. لقد أصرت المؤسسة العلمية على أن يدفن الرجل الكبير، رجل العلم والبحث، في هذا المكان إلى جوار الملوك والنبلاء وإلى جوار مشاهير ونبلاء رجال العلم، وفي رأسهم السير إسحاق نيوتن المدفون أيضا في ويستمنستر آبي. وساهم 10 من كبار العلماء في وقتهم في حمل غطاء نعشه، كان منهم 2 ينتمون إلى الأسرة الملكية. ومن هؤلاء 10 عالم التاريخ الطبيعي المشهور جدا، والذي شارك تشارلز داروين في اكتشاف ما يعرف بمبدأ أو قانون الانتخاب الطبيعي نيتشر سيلكشن، ألفريد راسل واليس كان أحد هؤلاء 10، وعالم المورفولوجيا الشهير وتلميذ داروين وصديقه أيضا توماس هنري هاكسلي، وعالم النبات الأشهر جوزيف فوكر، في آخرين. في كلمته التأبينية التي ألقاها توماس هنري هاكسلي قال إن العالم غدا أكثر فقرا بعد ارتحال تشارلز داروين، بعد ارتحال تشارلز داروين. فمن هو تشارلز داروين الذي حظي بهذه المكانة وبهذا التمجيد والتبجيل العظيم؟ في يوم من الأيام كتب عالم اللغويات المعاصر الشهير نوام تشومسكي أو نعوم تشومسكي يقول إن تقدم أي أمة من الأمم يقاس بمقدار فهمها لنظرية التطور. عجيب. تشومسكي عالم اللغويات الشهير والمناضل العالمي على مستوى العالم من أجل حقوق المستضعفين وحقوق الإنسان بعامة، من رأيه أن تقدم أي أمة من الأمم ينبغي أن يعير وأن يقاس بمدى فهمها لنظرية التطور، على أن هذه النظرية التي تحظى عند كثيرين من العلماء والمفكرين بهذه المثابة بهذا الاعتبار العالي، من أغرب جوانبها ما لاحظه عالم الأحياء الفرنسي الحائز على جائزة نوبل في وسط الستينيات جاك مونو، مع 2 طبعا من وطنييه من الفرنسيين في الطب. يقول جاك مونو: الغريب في هذه النظرية أن كل أحد يعتقد أنه يفهمها، أن كل أحد يعتقد أنه يفهمها، مع أنها رغم بساطتها وجمالها أيضا من أكثر النظريات التي تعرضت لسوء الفهم أيضا والتشويه المتعمد، وهذا لا يختص بأمة دون الأمم. حتى المملكة المتحدة إلى الآن يوجد فيها لاهوتيون كبار وعلماء وأدباء ومفكرون، لا ندري هل يتعمدون أن يتجنوا على هذه النظرية أم أنهم بالفعل لا يفهمونها ويناقشونها نقاش من لم يفهم بسائط هذه النظرية وأولى أو أول مبادئها. ليس من النادر أن تسمع رجل دين كبيرا أو حتى عالما ربما في العلوم
الأحيائية يقول لك لا يمكن أن يكون الإنسان أصله قرد. ومن قال هذا؟ لم يقل بهذا داروين ولا أحد من علماء نظرية التطور على الإطلاق، ولا يقول بهذا إلا رجل جاهل تماما بنظرية التطور. لكن هذه العبارة تتكرر باستمرار: لسنا قرودا. داروين نشر كتابه الذي هو كتاب الحياة، كتاب حياته حقيقة، والذي أحظاه بهذا المجد الباذخ سنة 1859 أو عام 1859. أصل الأنواع Origin of Species. نشره وبعد سنة تقريبا أو أزيد بقليل، سنة 1860 جرت محاورة محاورة مشهورة جدا بين أخلص معاصري داروين لهذه النظرية المذكور آنفا، وهو توماس هنري هاكسلي عالم المورفولوجيا الشاب بالقياس إلى داروين، وبين أسقف أكسفورد صامويل ويلبرفورس. جرت مناظرة مشهورة جدا يمكن أن تجدوها في مواقع كثيرة على النت. اكتب الديبيت يعني أو النقاش بين هاكسلي وبين الأسقف أو البيشوب، الألمانية بيشوف يعني صامويل ويلبرفورس. فقام الأسقف يتساءل ساخرا: هل يمكن للسيد هاكسلي أن يخبرنا أي أجداده كان قردا، جده لأبيه أو جده لأمه؟ واضح جدا أن هذا التساؤل الساخر ينم عن جهل مركب بالنظرية. هاكسلي لا يعتقد أن أجداده أو أجداد البشر الآخرين من القرود، وداروين لم يقل هذا، ولم يقل بهذا أي عالم في التطور، إنه فقط الجهل المتبجح، تبجح الجهل. لكن هاكسلي الذكي واللوذعي والبارع، كما كان يدأب داروين نفسه على وصفه بأنه من أبرع الرجال، كان ذكيا جدا سريع البديهة وعالما لا يشق له غبار، بادره بالجواب الذي صدمه وحطمه وأضحك الحضور عليه، ثم ختمه بقوله: على أي حال أنا أفضل أن يكون أجدادي قرودا على أن يكونوا أمثال هذا الأسقف الذي يتكلم بجهل والذي يعمد إلى تضليل الناس بعدم ذكر الحقائق. وأسقط في يد الأسقف الجاهل فعلا، لأنه كان جاهلا أو مضللا، يحب أن يضلل الناس عن الحقيقة على الأقل كما يعرضها أصحابها. نظرية التطور إخواني وأخواتي ليست مجرد نظرية. طبعا ستسمع كثيرا أيضا، وهذا ظل يقال على مدى عقود وإلى اليوم، يقول لك هي مجرد نظرية، only theory، يعني هي مجرد نظرية. يريدون أن يضللوا أيضا بمعنى أنها يعني لا ترتفع عن مستوى أو مصاف فرضية، لم تثبت بأي شكل من الأشكال. هذا كلام مضلل تماما، كلام من لم يفهم النظرية، وكلام أيضا من لم يفهم الفرق بين الفرضية والنظرية والوقائع أو الحقائق. هذا سنتعرض له في أولى الحلقات التي نبدأ نعرض فيها لمؤيدات النظرية. لكن نحن اليوم بلا شك سنعرض خلفية تاريخية عن المؤسس، من هو تشارلز داروين، هذا الشخص الذي حين تسمعون يعني جزءا أو أجزاء مما يتعلق بحياته لن يملك الصادق فينا أيها الإخوة، الصادق مع نفسه، إلا أن يمتلئ إعجابا بهذه الشخصية، بإنسانية هذا الإنسان، بتواضعه، بعلميته. شخصية معجبة، وفعلا هو عاش ومات وهو شخصية معجبة ومحببة. كل من اتصل به أحب هذا الرجل، لأنه كان إنسانا نبيلا وإنسانا عظيما كريما بمعنى الكلمة. لكن نحن يهمنا أيضا الجانب الفكري بعد ذلك والعلمي من عطاء هذا الرجل الكبير. طيب، أحب أن أقول إخواني وأخواتي، هذه النظرية لم تكن مجرد نظرية حتى بالمعنى الإيجابي للنظرية، أي القالب أو الإطار أيها الإخوة، أو حتى الفرضية التي تفلح في أن تفسر عددا كبيرا من الحقائق في نظام واحد. هذا أحد معاني النظرية.
النظرية لا تعني مجرد فرضية خالية من الإثبات، وعدتكم بأننا سنعود إلى هذا، لكنها تعدت كونها نظرية إلى كونها ثورة علمية. ثورة. العالم بعد داروين ليس كالعالم قبل داروين، ولذلك إذا ذكر داروين فإنه يذكر بأشخاص ندرة قليلين جدا، من أمثال غاليليو غاليلي، إسحاق نيوتن، ألبرت أينشتاين. الجامع المشترك بين هؤلاء أو بين هذه الشخصيات أن هؤلاء الرجال العظام أيها الإخوة غيروا مفهومنا للعالم. كيف ننظر الآن إلى العالم، إلى العالم الوسيع، إلى الكوزموس، إلى الكون، إلى كوكبنا الأرضي، إلى الحياة على هذا الكوكب، تنوعاتها، مسارها. أيها الإخوة هؤلاء ولهم أمثال قليلون جدا هم الذين ساهموا بالقسط الأعظم في تغيير منظورنا ومفهومنا إلى عالمنا، إلى وجودنا، إلى حياتنا. غاليليو، إسحاق نيوتن، ألبرت أينشتاين، وداروين، تشارلز داروين. ولذلك لا عجب وأني وأخواتي طبعا المطلع على عالم الفكر والثقافة والعلم يكاد يصطدم تقريبا في كل حين باسم داروين والتطور في كل شيء، في العلوم الإنسانية كما في العلوم الأحيائية وما يمت إليها بسبب باستمرار أيها الأخوة. ونشأت علوم كثيرة كلها تعتمد مبدأ التطور في التفسير، ليس أهونها ولا أيسرها علم النفس أيها الإخوة التطوري، علم النفس التطوري في علوم كثيرة. إذن هي الثورة الداروينية، ثورة نظرية التطور. لدينا ثورة كوبرنيكوس، يقول لك كوبرنيكان ريفولوشن، الثورة الكوبرنيكية، لأنها فعلا قضت على النمط أو على التصور القديم السائد لأكثر من 1000 سنة عن العالم، وهو التصور المعروف أو المستند إلى مركزية الأرض، جيوسنتريك موديل. هذا الموديل انتهى، بعد ذلك جاء الموديل الآخر هيليوسنتريك موديل، وأيضا هذا لم يكن دقيقا، تم تعديله على الدوام بعد ذلك. لكن ثورة كوبرنيكوس، نيكولاس البولندي طبعا كوبرنيكوس، تقريبا أكثر ثورة تتردد في عالم العلم بعد ثورة كوبرنيكوس هي ثورة داروين، الثورة الداروينية، فهي ثورة حقيقية أيها الإخوة والأخوات. ولذلك حقيق بنا، لا أقول كمسلمين، كبشر، كمثقفين، ما فيش داعي ندخل الدين والإسلام في كل شيء، لا، كبشر نعيش في هذا العالم، حقيق بنا أن نفهم هذه النظرية فهما على الأقل ينفي عنا الجهالة. مش شرط أن يلحقنا بالمتخصصين، بكبار العلماء المختصين بأعماق هذه النظرية، مش شرط، هذا يحتاج إلى تخصص ويحتاج إلى سنوات طويلة جدا، وإنما على الأقل ينفي عنا الجهالة. لا نريد أن نكون مثل ذاك القس أو الأسقف الذي أضحك الحضور عليه، مع أن له أمثال كثيرين في عالمنا وفي جميع الدول وفي جميع النطق الحضارية، أصحاب كلمة مجرد نظرية ونحن لسنا قرودا وأجدادنا لم يكونوا قرودا. هؤلاء جهلاء لم يتعلموا شيئا على مدى 150 سنة. العالم تطور كثيرا، العالم صارت لديه إمكانيات أكبر بكثير أن يفهم هذه النظرية وبشكل رائع وجميل ومتسق، لكنهم لم يفعلوا، ظلوا مصرين على أن يقفوا في نقطة تعود إلى 150 إلى الوراء للأسف الشديد. نحن نريد أن ننفي الجهالة عن أنفسنا، على الأقل إذا تحدثنا في هذا الموضوع وافقنا أم خالفنا مع أنه في الحقيقة يجب أن نكون متواضعين، ليس من حق أي أن يقول أنا أوافق، أنا أختلف. ولا تخف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. من حقك فقط أن تقول هذا إذا كان لديك دليل قوي يمكن أن يحترمه عالم مختص، مش شرط أن يكون دليلك أنت، لا، دليل علماء مختصين آخرين أنت وعيته وأدركته كما هو وتحاجج به، أهلا وسهلا. لكن أن يكون لك فقط بعنوان أنك مثقف أو متعلم أو إنسان موقف هكذا مبدئي، هذا الموقف لا قيمة له، لن يعيره أي أحد أدنى اهتمام. وطبعا نحن الآن نعيش في عصر التواصل العظيم، مثل هذه الجلسة أيها الأخوة، مثل هذه الجلسة لا يمكن
أن تكون همسا مني إليكم أو منكم إلي أبدا. هذا الهمس بعد سويعات، ربما بعد أيام، بحسب العمل الذي يعني تقتضيه تجهيز أو تجهيزات هذه المحاضرة للنشر، سيصبح همسا للعالم. سيسمعنا ملايين، كل من أراد أن يسمعنا سيسمعنا، وسيسمعنا أيها الإخوة من يشاركوننا أفكارنا، عقائدنا، ديننا، ومن لا يشاركوننا، أليس كذلك؟ ومن حق الجميع أن يبدوا رأيهم فيما نقول. وطبعا ستتعرض آراؤنا، سيتعرض عقلنا، إدراكنا لمسألة تعيير قوية جدا وصارمة لا تعرف المجاملة، لأننا نعرف بعضنا البعض، أو لأننا أبناء دين أو أبناء أمة أو أبناء وطن. أبدا، هي مجرد النقاشات العلمية الصارمة الحادة العارية، أليس كذلك؟ لذلك علينا أن نكون أيقاظا وواعيين وصارمين أيضا حين نتعرض لهذه المسائل التي تهم المجتمع العلمي حول العالم، ولا تهم أمة دون أمة، وأن نتسلح بهذه العلمية بصرامة وبجدة، أي بجدية إخواني وأخواتي. جميل. نبدأ كما وعدتكم في هذه الحلقة بإعطاء لمحة ليست مفصلة. من أراد التفصيل يمكن أن يعود إلى المراجع المختصة، الكتب التي كتبت حول حياة تشارلز داروين وتطوره العلمي والفكري وحتى الديني كثيرة جدا، بالمئات والمئات والمئات أيها الأخوة، وبعضها بلا شك أجود من بعض، على أن تشارلز داروين نفسه قد كتب ترجمة ذاتية autobiography يعني لنفسه، ثم بعد ذلك أضاف عليه الكثير ابنه فرانسيس داروين، وطبع ذلك كله في كتاب يعني يناهز 1000 صفحة في أجزاء 3 كبيرة. من أراد أن يقف على هذا الكتاب يمكن أن يجده بالمجان في موقع archive.org، موجود أيها الإخوة، طبعة قديمة بأجزائه كلها كاملا، اسمه Letters and Life of Charles Darwin، حرره يعني edit by فرانسيس داروين. موجود هذا الكتاب. يشكر المترجم المصري الرجل الفاضل المليجي، أعتقد اسمه ربما مجدي محمود المليجي، أنه ترجم الجزء المهم ربما من هذا الكتاب في أكثر من 300 صفحة. ومجدي المليجي أيضا وهو مترجم فاضل، كأنه جعل مشروع عمره وفي نهاية عمره نسأل الله له يعني مزيدا من سنوات العطاء والبذل العلمي، لأننا أمة تحتاج إلى الترجمة، تحتاج إلى العلم، تحتاج إلى التواصل مع العالم الواسع. إخواني وأخواتي، هذا الرجل أيضا أنجز ترجمة جديدة لأصل الأنواع، ترجمة ممتازة، لأن المكتبة العربية لم تحظى إلا بترجمة واحدة في بداية القرن العشرين للأستاذ إسماعيل مظهر صاحب مجلة العصور أو عصور، وبعد ذلك لم يترجم الكتاب ترجمة أخرى حتى جاء هذا الرجل الفاضل وترجمه، ثم ترجم كتاب نشأة الإنسان أو تحدر الإنسان Descent of Man لداروين في 3 أجزاء كبيرة، وهو عمل شاق جدا أخذ منه ألوف الساعات. وترجم أيضا هذا الكتاب عن سيرة داروين، وترجم أيضا كتابا كبيرا آخر من أهم كتب تشارلز داروين، وهو التعبير عن الانفعالات أو العواطف لدى الإنسان والحيوان، سوف نأتي عليه في وقته إن شاء الله. يعني هذا الرجل يريد تقريبا أن يترجم معظم أعمال داروين المهمة، أهم أعمال داروين. فمن شاء أن يتوسع يمكن أن يعود إلى سيرة داروين الذاتية هذه وما حرره ابنه، أو الكتب الكثيرة مثل كتاب الفيلسوف التطور الشهير مايكل روز، تشارلز داروين اسمه مايكل روز، عنده كتاب اسمه تشارلز داروين في سلسلة عقول عظيمة، سلسلة مشهورة جدا في الغرب هنا، تترجم لأعظم العقليات العلمية والفلسفية والفكرية. فالفيلسوف التطوري هو تطوري مايكل روز، عنده كتاب اسمه تشارلز داروين، هذا كتاب مشهور جدا ومهم أيضا، ويعرض النظرية بطريقة علمية قوية ومحكمة وفلسفية بلا شك. كتب أخرى كثيرة موجودة على كل حال. فنأتي الآن نتكلم عن تشارلز داروين كما عرض هو لنفسه وكما عرض له أبناؤه. تشارلز داروين إخواني وأخواتي ولد في 12 من شهر فبراير سنة 1809 أو عام 1809 ميلادية في شروزبري
في إنجلترا طبعا لأسرة علمية، أسرة مسيحية طبعا. يقول لك ما هو دار يهودي صهيوني، بروتوقراط حكماء صهيوني، كلام فارغ، كلام سخيف للأسف الشديد. لا، هو الرجل مسيحي من أسرة مسيحية وأسرة علمية. أبوه هو الدكتور روبرت داروين، جده إرازمس داروين. جده كان طبيبا وفيلسوفا وعالما خاصة في زولوجي أو علم الحيوان وشاعرا، يعني كان ذا مواهب علمية ومواهب أدبية. أبوه أيضا كان طبيبا، تحصل على شهادة الدكتور في الطب الMD يعني من جامعة لايدن بهولندا، ومارس المهنة بدءا من 21 ل60 سنة بعد ذلك تقريبا حتى توفي سنة 1848. فأبوه كان طبيبا. داروين يظهر الاعتزاز البالغ بوالده في مواطن كثيرة من ذكرياته واسترجاعاته، وكان له عادة أن يبدأ جملا كثيرة بالقول والدي، الذي كما أعلم أو في حدود علمي هو أكثر الرجال الذين عرفتهم حكمة. يعبر عن إعجاب شديد بوالده، ويبدو أن والده كان شخصية معجبة بلا شك. حسب كلام ابنه تشارلز داروين، والده كان شخصا خيرا عظيم التعاطف مع الناس. داروين استرث هذه الصفات. كان داروين شديد الحساسية والحنان والتعاطف مع البشر والحيوان. طبعا هذا يتناقض على طول الخط مع الفكرة التي يعني أشيعت أو سادت أن الداروينية نظرية تجعل الإنسان قاسيا ومجرما، وقد تأثر هتلر وموسوليني ونيتشه، وهذا صحيح إلى حد ما، لكن هذا لا علاقة له بطبيعة داروين نفسه. داروين نفسه بريء من كل التضمينات الفلسفية والتوظيفات الأيديولوجية والسياسية لنظريته. هو بريء من هذا ولا يدان بهذا. يدان بهذا من ضمنوا النظرية بشكل خاطئ ومتعسف مثل هذه التوالي والتضمينات. لكن الشخص حد ذاته كان شخصا عظيم الخيرية والتعاطف والمحبة للكائنات الحية، ويرى فيها عظمة ويرى فيها جلالا ويرى فيها إبداعا. كان كذلك، عاش ومات كذلك. أبوه كان شديد التعاطف مع الناس. يقول تشارلز: لم يكن والدي شديد التعاطف فقط لجهة أنه يتعاطف مع المنكوبين في نكباتهم، مع المصابين في مصائبهم، بل أيضا لجهة إرادته وعمله على إشاعة السرور في كل من حوله. يعني السمباثي هذا أو التعاطف أيها الإخوة ليس مجرد أنه يتعاطف مع منكوب أو مصاب فيخفف من حزنه وألمه وتبرعه، وإنما أبدا، إنما أيضا يحاول أن يشيع الفرحة والسرور بين كل الذين يتصلون به. شخص متعاطف محب للبشر محب للناس، الدكتور روبرت داروين. يذكر أيضا ابنه تشارلز أن من الصفات التي وسمته القدرة الاستثنائية على معرفة الناس. قال: لم يحدث أن والدي أخطأ في تقييم رجل لكي يتخذ منه صديقا أو يتجنب مصادقته إلا مرة واحدة وسرعان ما اكتشفه. عنده قدرة حدس يعني، أو فراسة، عنده فراسة في البشر، يعلم أن هذا صادق، أن هذا طيب، أن هذا ماكر، أن هذا محتال، أن هذا خبيث، أن هذا نهاز. يعلم رجل، وهذا يدل على أنه كان رجلا ذا عقل، رجل عاقل بلا شك وذكي. من الناحية الشكلية يصفه ابنه بأنه كان طويلا، يقول: أضخم من رأيت. كان طوله قد بلغ 6 أقدام وبوصتين، يعني 6 في 30 180 وبوصة يعني 185 سنتيمتر. يقول: أضخم من رأيت. وكان باذنا إلى حد بالغ، سمينا جدا، كان باذنا. في آخر حياته لم يعد يستطيع المشي، صار دائما على كرسي مدولب. هذا والده روبرت داروين. قال: لكنه لم يكن ذا ذهنية علمية، الطريقة التي يتميز بها ابنه تشارلز، بحيث يعمم. العلم هو التعميم. العلم أيها الإخوة يبدأ من فرضية وينتهي في الأخير بالقانون. القانون يعمم، القانون هو تعميم، نوع من التعميم. قال: والدي لم يكن ينزع إلى التعميم، ولا أذكر له من التعميمات إلا تعميما واحدا، ويا له من تعميم كم هو مفيد.
علينا نحن أيضا أن نستفيد منه. قال مرة، وقعد قاعدة على غير طريقته وعادته: إياك يا بني أن تتصادق مع أي رجل لا ترى أنك مضطر إلى احترامه، مدفوع إلى احترامه. يا لها من نصيحة! أي شخص يا إخواني تشعر بأنك غير مدفوع إلى احترامه، لأنك تعلم مثلا أنه يكذب، أنه ينوم على الناس، أنه غير عفيف، غير عفيف الفرج، غير عفيف اللسان، غير عفيف اليد، غير عفيف النفس، وأنت تعلم هذا، لكنه قريب منك بشكل أو بآخر، يسدي إليك خدمات، ربما كان قريبك، ابن عمك، ابن خالتك، ابن خالك، لا تعرف كيف، زميلك في المدرسة، وربما تحبه أنت، تستلطف منه أشياء ولكنك لا تحترمه. إياك أن تتخذه صديقا. نصيحة من أروع ما يكون، ولا يمكن أن يتفوه بها إلا رجل حكيم أوتي الحكمة، لأن الشخص الذي لا تحترمه في نهاية المطاف لا يمكن إلا أن يجلب إليك العار. في نهاية المطاف لا بد أن يخذلك، لأنه غير محترم. هذا الغير محترم يمكن أن يبيعك. على كل حال لا نحب أن نواصل في شرح هذه النقطة. قال: هذا تعميم وحيد تقريبا أثرته عن والدي. قال: كان والدي ذا ذاكرة هائلة، خاصة فيما يتعلق بالتواريخ، تواريخ الولادات، تواريخ الزواج، تواريخ الوفيات. وتقريبا ما من أحد في شريسبري إلا يعرف والدي ما تيسر من تواريخ، سواء تاريخ الميلاد أو تاريخ الزواج وتاريخ الوفاة إن كان توفي، لا ينساه، عنده ذاكرة رقمية هائلة. دار ورث هذه الذاكرة لكن بشكل غائم. يقول: أنا أيضا لدي ذاكرة هائلة لكنها غامضة ليست محددة، تتذكر أشياء وتخفق في تذكر أشياء قريبة جدا. يقول يعني قال: مواعيد معينة لا أستطيع أن أحتفظ بها أكثر من يوم أو يومين، أنسى كل ما يتعلق بها، لكن يتذكر أشياء أخرى في اتجاهات يبدو أنها غير محددة لديه إلى الآن. إيش هي الاتجاهات بالضبط؟ قال: غير محدد، غائمة. ذاكرة هائلة، يقول كبيرة محيطية لكنها غائمة. هذه الذاكرة طبعا هي وراثة في نهاية المطاف، وراثة لابد أن يرث أشياء من أبويه ومن أجداده أيضا ومن أجداده. المهم، حديث دار عن والده حديث طويل. من اللافت أن والده كان قد اتخذ موقفا طيلة حياته لم يتراجع عنه من الخمر، من احتساء الخمور، فهو يحضر الخمور على نفسه وعلى أولاده البتة، لا يتساهل. يقول: ولم أعلم أن والدي ذاق قطرة كحول طيلة حياته. وهذا يؤكد أنه أيضا كان رجلا عاقلا، مع أن دينه يبيح له هذا والناس يفعلون، لكنه لم يحتسي. مثله تشارلز داروين لم يكن يحتسي الخمور، حرمها على نفسه تماما. أيضا من صفات والده أنه كان رجل ربما لفرط حساسيته وعظم وفور شفقته وحنانه، كان والده لا يحب منظر الدم، يفزع منه، على أنه طبيب ودرس الطب كما سمعتم في لايدن بهولندا. لم يكن أيضا يسيغ مجرد التفكير في إجراء عملية جراحية، لا يستطيع أن يفكر في المسألة، كيف يفتح إنسان، كيف يجرح إنسان، لا يستطيع. كان يصاب بالغثيان وبالرعب. قال: وقد أورثني هذا الرعب. دار منذ البداية فشل في دراسة الطب أيها الإخوة، كما سيأتي بعد قليل، بسبب أنه يكره منظر العملية الجراحية ويكره الدماء. قال: كان يمكن أن يغمى علي لو رأيت رجلا ينزف دما. مشهد مروع مخيف. قال: ورثه هذا عن والدي. بالنسبة إلى جدي نكتفي بهذا القدر عن والده. بالنسبة إلى جده إرازمس داروين كما قلنا، الطبيب، الفيلسوف، الشاعر، العالم في الحيوانات، وصاحب كتاب مشهور وهو قمة إنتاجه النثري مش الشعري، النثري، كتاب اسمه تسمية الحيوانات، زونوميا، هو كتاب إرازمس داروين جد داروين لأبيه، يسمي فيه الحيوانات. من اللافت أن داروين اعترف طبعا وأقر بأنه قرأ هذا الكتاب مرتين، قرأه في مقتبل شبابه، في ريعان شبابه، وأعجب به جدا. والكتاب يشير إلى فكرة تحول الأنواع، يعني تطور الأنواع. طبعا هذه الفكرة لم يبتدعها داروين، هذه الفكرة قديمة قال بها فلاسفة أغارقة
قال بها فلاسفة مسلمون أو إسلاميون، ممن قال بها بشكل مذهل إخوان الصفا. إخوان الصفا خلان الوفا رسائلهم مطبوعة، أنا قرأت هذه الرسائل، شيء عجيب، يتحدثون عن تطور الأنواع وتحولها بشكل قريب جدا مما توصل إليه علماء التطور الغربيون المحدثون في العصر الحديث. كيف توصلوا لهذا؟ شيء غريب. ابن خلدون في المقدمة يتحدث عن تحول الأنواع بشكل مدهش جدا، ويقول آخر أفق التراب أول أفق النبات، آخر أفق النبات أول أفق الحيوان، آخر أفق الحيوان أول أفق الإنسان، آخر أفق الحيوان أول أفق الإنسان، ويقول آخر أفق الحيوان مثل القردة، مثل القردة، ولعله أراد القردة العليا يعني مثل الغوريلا، شمبانزيز، أورانغوتان أو إنسان الغاب. يقول هذا يبدأ هنا الإنسان، شيء غريب، يتحدث حديثا علميا. الجاحظ المعتزلي الكبير تكلم أيضا في الحيوان كلاما عن تحول وتطور الأنواع. فدارون ليس أول، طبعا في الغرب هنا كثيرون سبقوا دارون، كلنا سمعنا بالفرنسي جان بابتيست دو لامارك، صاحب نظرية مشهورة جدا أيها الإخوة في تحول الأنواع، لكن طبعا تختلف في جوهرها وفي طرقها وآلياتها العلمية عن جوهر وآليات نظرية تشارلز داروين. باختصار هي نظرية الاستعمال والإهمال، use and disuse. إذا استعمل العضو تحت ظروف تضطر الحيوان أن يكثر من استعماله أو أن يستعمله على نحو معين، نما هذا العضو وتضخم وتخصص وتقوى، وإذا تم إهماله فإنه يضمر وربما يختفي. هذه نظرية لامارك. طبعا الآن هي نظرية لم تعد تقريبا تحظى باعتبار كبير، ليس لها إلا أدنى الحظ من الاعتبار في مقابل نظرية التطور العضوي لتشارلز داروين بآلية الانتخاب الطبيعي ضمن آليات أخرى كثيرة طبعا، ولكن الانتخاب الطبيعي أشهر آلياتها، وهذا ما سيأتي تفصيله إن شاء الله في إبانه أو في وقته. أيضا سنة 1842 نشر كتاب أيها الإخوة عن آثار، يعني الآثار الباقية، عن الآثار الباقية للتاريخ الطبيعي للخلق، يعني نشر History of Creation. كتاب أثار ضجة كبيرة، يتكلم أيضا عن تحول الأنواع، عن تحول الأنواع وعن أصول حيوانية للآدمية للبشر، وأثار ضجة كبيرة جدا ومعارضة عارمة خاصة لدى المؤسسة العلمية الممثلة في صفة العلماء في كامبريدج بالمملكة المتحدة، ولم يعرف من الذي ألف هذا الكتاب. ثم اكتشف بعد ذلك أن الناشر الاسكتلندي لهذا الكتاب وهو روبرت تشامبرز هو الذي ألفه. هو قال أنا مجرد ناشر، المؤلف لا يريد أن يعرف. اكتشفوا أن الناشر هو نفسه الذي ألفه. الكتاب في مجمله كما يقول النقاد ليس علميا، ولكن فيه تبصرات، فيه أفكار وتبصرات علمية لافتة، وفيه جرأة عجيبة، لكن هوجم هجوما شديدا من المؤسسة الدينية والمؤسسة العلمية على سواء. وكان من أشهر الشخصيات الذين هاجموا هذا الكتاب عالم الجيولوجيا الإنجليزي الشهير آدم سيجويك الذي سيتعرف عليه داروين وسيستفيد منه الكثير. هاجم هذا الكتاب بشراسة. إذن فكرة التطور وتحول أنواع مطروحة في السوق وموجودة، يعني عندك لامارك، عندك إرازمس داروين، عندك تشامبرز، كثيرون كانوا يتكلمون عن هذا. سوف نرى ما الجديد الذي أضافه داروين، لماذا داروين بالذات هو الذي عرف وصار تقريبا أيقونة هذه النظرية أو أيقونة هذا الفكر التطوري بعام. سوف نرى إن شاء الله كل شيء في وقته. إذن داروين أيها الإخوة ولد لهذه الأسرة العلمية، هذا أبوه، هذا جده كما قلت لكم كان أيضا طبيبا، ومثل والده كان شخصا ضخما، كان شخصا ذا نزعة تطوعية خيرية، يبدو أن هذه في العائلة جميعا، كان خيرا محبا للناس متعاطفا معهم. وتميز من حفيده داروين أنه كان ذا نزعة أدبية جعلته شاعرا. داروين لم يكن شاعرا، بالعكس في 20 يقول داروين أو 30 سنة الأخيرة من حياته تراجعت ميوله وأذواقه الفنية والأدبية بالمرة داروين، وسنذكر هذا أيضا بعيدة قريبا. لا، جده كان شاعرا يكتب الشعر،
وكان فيلسوفا وكان عالما مثل حفيده، وكان شخصا طيبا، لكنه لم يكن كما يقول المؤرخون يتسم بالبساطة والتواضع اللذين وسما وطبع تشارلز داروين. داروين كان بسيطا جدا، شخصا بسيطا في كلامه، في شخصيته، في كتابته، اسلوب الكتابة. كتب داروين كتب يقرأها غير المختصين ويفهمونها بسلاسة وبسهولة. بسيط جدا جدا الرجل، لا يحب الادعاء، لا يحب الانتفاخ، لا يحب التكلف، على فطرته. جده لم يكن كذلك كما يقول المؤرخون، كان شخصا يتصف بصفات مغايرة بخصوص هذه المسائل بالذات. طيب، أمه لم يذكر عنها تقريبا أي شيء، فقط ذكر أشياء تتعلق بنعشها يوم توفيت. لماذا؟ لأنها توفيت وداروين كان صغيرا في السنة 8 من عمره، يعني توفيت سنة 17 و800 ألف 1817، كان عمره تقريبا يعني هو ولد سنة 9، يعني 8 سنوات، كان عمره 8 سنوات توفيت والدته إلى رحمة الله إن شاء الله. لذلك هو لم يذكر عنها أشياء كثيرة. هذا ما يتعلق بأمه. بالنسبة لإخوانه وكان خامس 6، كان خامس 6، يعني رزق والداه 6 أولاد، 4 بنات وذكرين، 4 بنات وذكرين. الذكران هما تشارلز داروين وهو أصغر الذكرين، وأخوه الأكبر إيرازمس على اسم جدي أيضا، اسمه إيرازمس روبرت وورينغ داروين، أبوه اسمه روبرت وورينغ. أخوه هذا كان أيضا رجلا ملما بعلوم وفنون وآداب كثيرة كما يذكر عنه تشارلز داروين. كان يعرف الآداب، الشعر، الفن، الرواية، المسرحية، العلوم المختلفة، علم النبات، علم الحيوان. رجل مثقفا ثقافة عالية، أدبية، فنية وجمالية وعلمية أيضا. وكان شخصا طيبا، درس الطب وتخرج، لكن من كلام تشارلز يبدو أنه لم يمارس هذه المهنة، لم يمارس هذه المهنة. العجيب أن داروين لم يحب الطب. أباه الذي مارس المهنة ل60 سنة، ل60 سنة كما قلت لكم، كان في البداية على الأقل يكرهها. يقول ابنه تشارلز داروين: كان والدي شديد البغضة لمهنة الطب، لكنه اندفع إلى ممارستها من أجل كسب عيشه، ثم بعد ذلك ظل يمارسها. كونه يكره الدماء، يكره العمليات الجراحية، هذا يؤكد تقريبا أنه لم يكن محبا بطريقة فطرية لمهنته، على أنه كان ماهرا فيها، كان طبيبا ماهرا مشهودا له، لكنه لا يحب. ابنه أيضا إيرازمس داروين درس الطب وتخرج حسب ما أفادنا أخوه تشارلز داروين، لكن تقريبا لم يمارس المهنة. عجيب، نزوعات داخلية، هذه مزاج معين علمي هكذا، لم يمارس. لكنه كان شخصا أيضا طيبا ومن أقرب الناس إلى أخيه تشارلز داروين. رافقه في الدراسة المدرسية، رافقه أيضا في كامبريدج، رافقه أيضا في المرحلة الأولى من رحلته الشهيرة التي غيرت مستقبل العلم، خاصة علم الأحياء إلى حد ما، يعني التاريخ الطبيعي والجيولوجيا، وهي رحلة البيجل، رحلة سفينة البيجل التي سأحدثكم عنها ربما في الحلقة الثانية من هذه السلسلة. هذا أخوه إيرازمس داروين عاش عزبا، لم يتزوج. يقول: لم يكن لدي استعداد لأن أدفع أعباء الزواج، الزواج له أعباء كثيرة. نفس الشيء داروين حين يتزوج لم يتزوج هكذا، إنما بعد أن أنفق وقتا لا ندري طوله في إجراء مقارنات بين الزواج وبين العزوبة، بين المثالب والمزايا هنا وهناك. سأتجوز من أجل كذا كذا، سأبقى عزبا من أجل كذا كذا. بعد ذلك وكتب هذا واطلع عليه أخوه، أرجح أن يتزوج. قال: من الأفضل لي أن أعيش متزوجا بدل أن أعيش كنحلة تعمل وتحمل وتعمل ثم تموت هكذا وحيدة. لا أريد أن أموت بهذه الطريقة، أريد رفيق دربي. وفعلا زوجته شكلت له دعما معنويا كبيرا جدا في حياته، على أنها كانت مصدومة بآرائه في نظرية التطور وإنكاره للخلق والتصميم الإلهيين. كانت مصدومة تماما ومجروحة وألمها هذا جدا. كانت تقول: يشكل لي هذا رعبا أن أتصور، مجرد أن أتصور أنك لن تكون رفيقي في الجنة الأبدية، هذا يمثل لي مصدر رعب كبير، لأنه إذا طريقة هذه معنى أنت كافر، يعني تأمش أن الله خلق وصمم أنت كافر،
لابد أن تؤمن بهذا، بنظرية الخلق الببليكال يعني أو الكتابية كما ذكرها الكتاب المقدس. على كل حال أخوه كما قلنا مات عزما، لم يتزوج يوما، كان إنسانا فاضلا. يذكره داروين في مذكراته بقوله راس أخي العجوز الفاضل. راس يعني تدليع اسم الدلع والاختصار لإيرازموس، وكان دائما يناديه براس، يا راس يا راس. يقول أخي العجوز الفاضل، راس أخي المسكين، هكذا يقول عنه أخي المسكين. كان إنسانا فاضلا وطيبا، وأيضا شكل مصدر دعم كبيرا لأخيه تشارلز داروين. نأتي الآن إلى ما يتعلق بالمسار الدراسي للعالم الكبير تشارلز داروين. قد يتوقع بعض الناس أن هذا الرجل خلق عبقريا، بالعكس، مسار حياة هذا الرجل الدراسي على مستوى المدرسة والجامعة ظاهريا يؤكد أنه سيكون إنسانا فاشلا، بل بتعبير والده سيجلب العار لنفسه وللعائلة، لأنه غير متفوق بالمرة. دائما كان يحوم حول الوسط، يعني متوسط وربما دون المتوسط. لم يكن لديه من إرادة التحصيل الدراسي ما يجعله يواصل كما يقال سواد الليل ببياض النهار، ويستمع إلى نصائح المدرسين ويلتزم التزاما تاما بالمساق الدراسي. أبدا، كان مفرطا في كل هذه الأشياء، ويمارس هوايته المفضلة جمع العينات النباتية والحيوانية، حشرات وغير حشرات وفئران، يهتم بالكلاب، حبه للقطط ظل ضئيلا حتى آخر حياته. لا يكرهها ويحبها، ولكن حبا يسير، محب الكلاب كثيرا ومهتم بالكلاب. وسوف ترون في الفصل الأول من كتابه أصل الأنواع حديثا مسهبا عن الكلاب وأنواعها وتدجينها وتهجينها، شيء عجيب أفاده طبعا وألهمه في نظريته في تطور الأنواع وتحولها. نعم، فكان يمارس هذه الهواية، على كل حال في الربيع السنة التي توفيت فيها أمه، يعني قبل أن تتوفى ربما بفترة قصيرة جدا، قرر والده أن يلحقه، يعني كان ابن 8 سنوات، يعني 1817 ابن 8 سنوات، قرر والده أن يلحقه بمدرسة نهارية في البلدة التي يعيشون فيها شروزبري. فألحقه بهذه المدرسة النهارية ومكث فيها سنة كاملة. التحصيل أيها الإخوة كان أيضا ضعيفا جدا. لماذا؟ كما قلت لكم، لم يكن باله ولا عينه على المنهج الدراسي والكتب ونصائح المدرسين. كان يمارس هواية جمع العينات، لكن كان يمارسها بإنسانية. يقول بعطف وبحنان تعلمت من أخواتي البنات. فحين كنت أجمع بيوض الطير أقتصر على بيضة واحدة من كل عش، لا يأخذ البيوض كلها حتى لا يرجع هذه البيوض في بيوضها، وإنما يأخذ بيضة واحدة. قال مرة واحدة من باب التبجح أخذت بيضتين، لكن عموما أخذ بيضة واحدة فقط. شوف، في رحمة، إنسان فيه رحمة، فيه حنان. وعلى فكرة سبحان الله، هذا هو الذي أيضا كان أحد الأسباب التي ألهمته نظريته في التطور بالاصطفاء أو الانتخاب أو الانتقاء الطبيعي. لماذا؟ لأنه تأثر جدا لهذا الصراع، الصراع الدامي نابا ومخلبا في الطبيعة، لهذه القسوة في الصراع من أجل البقاء. أيها الإخوة، تأثر جدا جدا، وهذا شككه أن يكون الله هو الذي يفعل هذه الأشياء. الله المفروض أنه رحيم كامل الرحمة، هذا من وجهة نظريه. انتبهوا إلى الآن طبعا، ونحن سنختصر كما وعدت في السلسلة الأولى يا إخواني، نحن لن نعرب عن موقفنا لا العلمي ولا العقدي الفكري. نريد أن نعرض لهذه النظرية كما هي دون أن نتدخل. في السلسلة الثانية سنعرض إن شاء الله لكل ما بين أيدينا لما تحصل بين أيدينا من نقود ومعارضات علمية، وبعد ذلك معارضات فلسفية وفكرية مختلفة، لكن في السلسلة الثانية. فمش معناها أنني أقرر شيئا أنني مقتنع به تماما ووافق عليه، لا أبدا، أنا أعرض الشيء كما هو، عرضا محايدا موضوعيا. قال أيضا حين علمت لأول مرة أنه يمكن إماتة الديدان التي كنت أستخدمها في الصنارة أو الشص الذي يصاد به، اسمه الصنارة، يمكن
إماتة هذه الديدان من غير أن أخترقها بالشص عملية مؤلمة. أن أخترقها وهي حية الصنارة عملية مؤلمة. علمت أنه يمكن إماتتها أولا بنقعها في محلول ماء مملح، ماء فيه كمية من الملح تموت الدودة. بعد ذلك أنا أضعها وهي ميتة. قال كنت أفعل هذا باستمرار مذ علمته ولم أخالفه، مع أنه يؤثر سلبا على نتائج الصيد. يعني تكون الدودة حية تغري الطير وتغري السمكة، لكن أنا لا أريد أن أعذبها، فأنا أخترقها وهي إنسان فيها، وكان صغيرا. تخيلوا هذا ابن 9 سنوات و10 سنوات، عنده هذا الحنان، هذه الرحمة، هذه الإنسانية الفائقة. إنسان رائع كما قلت لكم. داروين حين تقرأه لا يمكن إلا أن تحب هذه الشخصية، شخص محبوب ومحبب ولطيف جدا، سبحان الله. على كل حال، إذن بقي سنة واحدة، ثم بعد ذلك في صيف 1818 بعد سنة واحدة نقله والده إلى مدرسة أكبر ليمكث فيها 7 سنوات كاملة، وهي مدرسة الدكتور باتلر. الدكتور باتلر هكذا تعرف أيضا في نفس البلدة. 7 سنوات مكث في هذه المدرسة، وكان يقيم بها، يعني فيها مهجع للطلاب، كان يقيم بها، لكنها كانت تبعد فقط عن بيتهم، عن بيت الأسرة، مسافة ميل واحد، 1.5 كيلو تقريبا. فكان كلما انتهى الدوام الدراسي، وقبل أن تغلق طبعا في الفترة بين انتهاء الدوام وبين أن تغلق أبوابها ليلا، كان يهرع إلى بيتي يقول عدوا أعدو، وكنت عداء جيدا كما أرى يقول، أو كما أقدر أعدو. هذا أكسبه تعزيز علاقات ودية وتواصلية مع أهله، لأن لو مكث 7 سنوات لا يعود إلا في نهاية الشهر أو نهاية الأسبوع تضعف العلاقات. تقريبا كان يعود يوميا. شخص عاطفي هو، ومن أسرة عاطفية ومتعاطفة، لا يستطيع أن يبتعد عن أسرته، كل يوم يهرع إليهم، ربما يمكث عندهم ساعة ساعتين ثم يعود قبل أن تغلق المدرسة أبوابها. لكن مرة أخرى هنا لم يكن أداؤه جيدا. يقول أشعر بالخزي كلما تذكرت قولة أبي لي. أبوه كان عظيم العطف، لكن هذه المرة غضب، فقال لي يا بني أنا أراك لا تهتم إلا ب3 أمور: إطلاق الأعيار النارية في السماء، وصيد الفئران، والاهتمام بالكلاب. ومن رأيي أنك ستكون عارا على نفسك وعلى أسرتك. يقول أبي الذي عرفته عظيم الرحمة وعظيم الحنان والحب لنا جميعا، ورجح أنه قال هذا وهو قول غير منصف لي، أن يكون أنا عار. إيش عملت أنا؟ ومال سوايتي؟ أحب هذه الأشياء. وبعدين مش راسب في المدرسة، متوسط أنا يعني عمره ما رسب، هو ما رسبش، ولكن متوسط عادي جدا، كان ذكاؤه عاديا، مش متفوق، من أسرة متفوقين، لكنه ما كانش متفوقا إلى الآن. يقول ورجح أنه قال هذا القول وهو قول غير منصف في لحظة غضب. الغضب استفزه، أخرجه عن طوره، فنعتني بهذا النعت الذي أراه غير منصف. أدركنا الوقت، نكتفي بهذا القدر في هذه الحلقة. إن شاء الله نكمل الكلام عن سيرة تشارلز داروين في الحلقة المقبلة. فإلى أن ألقاكم أستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.